من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. آمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، رئيس الحفلة الموقر، أصحاب السماحة والفضيلة، مشايخ الكرام، ضيوفنا الكرام، أحبتي في الله، أنا في هذه العجالة لا أريد أن أتكلم عن موضوع ولا أريد أن أتحدث عما في بلادنا أو خاصة في ديار كيرلا، وإنما أنقل تحيات إخوانكم في الله في ديار كيرلا لهذا المؤتمر العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.